أهلا بكم مع جدول مباريات اليوم والقنوات الناقلة والمعلقين. السبت الموافق 1/2/2020. يشهد هذا اليوم العديد من المباريات في البطولات الآتية: الدوري الإنجليزي، الدوري الفرنسي، الدوري الإيطالي، الدوري الألماني، الدوري الفرنسي، دوري أبطال إفريقيا، الدوري السعودي، الدوري القطري، الدوري الإماراتي، الدوري الكويتي، الدوري العماني، الدوري المغربي، وأخيرا الدوري الجزائري. وإليكم تفاصيل جدول هذه المباريات، ولكن بعد هذا الفاصل. إذا كنت من المتابعين الجدد لا تنسى الاشتراك في القناة بالضغط على كلمة اشتراك باللون الأحمر أسفل الفيديو، مع تفعيل زر الجرس ليصلك إشعار بكل ما هو جديد، ولا تنسى دعم المقطع بلايك، ولكم منا جزيل الشكر. نبدأ بأول بطولة معنا اليوم، مباريات الدوري الإنجليزي الممتاز الجولة 25. يشهد هذا اليوم 8 مباريات. المباراة الأولى تجمع بين فريقي ليستر سيتي وتشيلسي. المباراة تقام في 2:30 مساء بتوقيت القاهرة، 3:30 مساء بتوقيت مكة، 12:30 مساء بتوقيت غرينتش. المباراة تنقل عبر قنوات بإن سبورت 2 بصوت المعلق حفيظ دراجي. بعد ذلك تقام 6 مباريات في توقيت واحد، بدءا من الساعة 5 مساء بتوقيت القاهرة، 6 مساء بتوقيت مكة، 3 مساء بتوقيت غرينتش. المباراة الأولى في هذا التوقيت تجمع بين فريقي ليفربول وساوثهامبتون. المباراة تنقل عبر قنوات بإن سبورت 2 بصوت المعلق يوسف سيف. المباراة الثانية في هذا التوقيت تجمع بين فريقي نيوكاسل يونايتد ونوريتش سيتي. المباراة تنقل عبر قنوات بإن سبورت 7 بصوت المعلق أحمد المعمري. المباراة الثالثة في هذا التوقيت تجمع بين فريقي واتفورد وإيفرتون. المباراة تنقل عبر قنوات بإن سبورت 11 بصوت المعلق مدر اليوسف. المباراة الرابعة في هذا التوقيت تجمع بين فريقي ويست هام يونايتد وبرايتون. المباراة تنقل عبر قنوات بإن سبورت 12 بصوت المعلق سمير اليعقوبي. المباراة الخامسة في هذا التوقيت تجمع بين فريقي كريستال بالاس وشيفيلد يونايتد. المباراة تنقل عبر قنوات بإن سبورت 8 بصوت المعلق محمد السعدي. أما آخر مباراة في هذا التوقيت تجمع بين فريقي بورموث وأستون فيلا. المباراة تنقل عبر قنوات بإن سبورت 10 بصوت المعلق حسن العيدروس. أما ختام مباريات الدوري الإنجليزي اليوم، المباراة التي تجمع بين فريقي مانشستر يونايتد وولفرهامبتون. المباراة تقام في 7:30 مساء بتوقيت القاهرة، 8:30 مساء بتوقيت مكة، 5:30 مساء بتوقيت غرينتش. المباراة تنقل عبر قنوات بإن سبورت 2 بصوت المعلق علي محمد علي. ننتقل إلى مباريات الدوري الإسباني الجولة 22. يشهد هذا اليوم 5 مباريات. المباراة الأولى تجمع بين فريقي جرناطة وإسبانيول. المباراة تقام في 2 مساء بتوقيت القاهرة، 3 مساء بتوقيت مكة، 12 مساء بتوقيت غرينتش. المباراة تنقل عبر قنوات بإن سبورت 3 بصوت المعلق إبراهيم الهشال. المباراة الثانية تجمع بين فريقي ريال مدريد وأتلتيكو مدريد. المباراة تقام في 5 مساء بتوقيت القاهرة، 6 مساء بتوقيت مكة، 3 مساء بتوقيت غرينتش. المباراة تنقل عبر قنوات بإن سبورت 3 بصوت المعلق رؤوف خليف. بعد ذلك تقام مباراتان في توقيت واحد، بدءا من الساعة 7:30 مساء بتوقيت القاهرة، 8:30 مساء بتوقيت مكة، 5:30 مساء بتوقيت غرينتش. المباراة الأولى في هذا التوقيت تجمع بين فريقي ريال مايوركا وبلد الوليد. المباراة تنقل عبر قنوات بإن سبورت 3 بصوت المعلق باسم الزهير. المباراة الثانية في هذا التوقيت تجمع بين فريقي فياريال وأوساسونا. المباراة تنقل عبر قنوات بإن سبورت 13. أما ختام مباريات الدوري الإسباني اليوم، المباراة التي تجمع بين فريقي فالنسيا وسيلتا فيجو. المباراة تقام في 10 مساء بتوقيت القاهرة، 11 مساء بتوقيت مكة، 8 مساء بتوقيت غرينتش. المباراة تنقل عبر قنوات بإن سبورت 3 بصوت المعلق خالد الحدي. ننتقل إلى مباريات الدوري الإيطالي الجولة 22. يشهد هذا اليوم 3 مباريات. المباراة الأولى تجمع بين فريقي بولونيا وبريشيا. المباراة تقام في 4 مساء بتوقيت القاهرة، 5 مساء بتوقيت مكة، 2 مساء بتوقيت غرينتش. المباراة تنقل عبر قنوات بإن سبورت 4 بصوت المعلق باسم الزير. المباراة الثانية تجمع بين فريقي كالياري وبارما. المباراة تقام في 7 مساء بتوقيت القاهرة، 8 مساء بتوقيت مكة، 5 مساء بتوقيت غرينتش. المباراة تنقل عبر قنوات بإن سبورت 7 بصوت المعلق عبد الناصر السهلي.
أما ختام مباراة الدوري الإيطالي اليوم، المباراة التي تجمع بين فريقي ساسولو وروما. المباراة تقام في 10:15 مساء بتوقيت القاهرة، 11:15 مساء بتوقيت مكة، 8:15 مساء بتوقيت جرينتش. المباراة تنقل عبر قنوات بإن سبورت 4 بصوت المعلق خالد الغول. ننتقل إلى مباريات الدوري الألماني الجولة العشرون. يشهد هذا اليوم 6 مباريات. تقام أول 5 مباريات في توقيت واحد بدءا من الساعة 4:30 مساء بتوقيت القاهرة، 5:30 مساء بتوقيت مكة، 2:30 مساء بتوقيت جرينتش. المباراة الأولى في هذا التوقيت تجمع بين فريقي بروسيا دورتموند ويونيون برلين. المباراة تنقل عبر قنوات بإن سبورت 9 بصوت المعلق محمد فوزي. المباراة الثانية في هذا التوقيت تجمع بين فريقي ماينز وبايرن ميونخ. المباراة تنقل عبر قنوات بإن سبورت 5 بصوت المعلق نوفل الباشي. المباراة الثالثة في هذا التوقيت تجمع بين فريقي فورتونا دوسلدورف وأينتراخت فرانكفورت. المباراة تنقل عبر قنوات سكاي سبورت بوندسليغا 4 HD. المباراة الرابعة في هذا التوقيت تجمع بين فريقي هوفنهايم وبايرن ليفركوزن. المباراة تنقل عبر قنوات سكاي سبورت بوندسليغا 5 HD. المباراة الخامسة في هذا التوقيت تجمع بين فريقي أوغسبورغ وفيردر بريمن. المباراة تنقل عبر قنوات سكاي سبورت بوندسليغا 6 HD. أما ختام مباراة الدوري الألماني اليوم، المباراة التي تجمع بين فريقي لابسيج وبروسيا مونشنجلادباخ. المباراة تقام في 7:30 مساء بتوقيت القاهرة، 8:30 مساء بتوقيت مكة، 5:30 مساء بتوقيت جرينتش. المباراة تنقل عبر قنوات بإن سبورت 5 بصوت المعلق عادل خلو. ننتقل إلى مباريات الدوري الفرنسي الجولة 22. يشهد هذا اليوم 6 مباريات. المباراة الأولى تجمع بين فريقي باريس سان جيرمان ومونبليه. المباراة تقام في 6:30 مساء بتوقيت القاهرة، 7:30 مساء بتوقيت مكة، 4:30 مساء بتوقيت جرينتش. المباراة تنقل عبر قنوات بإن سبورت 6 بصوت المعلق جواد بدة. بعد ذلك تقام آخر 5 مباريات في توقيت واحد بدءا من الساعة 9 مساء بتوقيت القاهرة، 10 مساء بتوقيت مكة، 7 مساء بتوقيت جرينتش. المباراة الأولى في هذا التوقيت تجمع بين فريقي ستراسبورغ وليل. المباراة تنقل عبر قنوات بإن سبورت 6 بصوت المعلق أحمد عبده. المباراة الثانية في هذا التوقيت تجمع بين فريقي إميان وتولوز. المباراة تنقل عبر قنوات بإن سبورت 8. المباراة الثالثة في هذا التوقيت تجمع بين فريقي أنجي واستاد ريميس. المباراة تنقل عبر قنوات بإن سبورت ماكس 5 الفرنسية. المباراة الرابعة في هذا التوقيت تجمع بين فريقي ديجون واستاد بريست. المباراة تنقل عبر قنوات بإن سبورت 10 بصوت المعلق عامر الخزيري. أما ختام مباراة الدوري الفرنسي اليوم، المباراة التي تجمع بين فريقي نيم أولمبيك وموناكو. المباراة تنقل عبر قنوات بإن سبورت 9 بصوت المعلق مدر اليوسف. ننتقل إلى مباريات دوري أبطال إفريقيا الجولة السادسة والأخيرة. يشهد هذا اليوم 8 مباريات. تقام أول 4 مباريات في توقيت واحد بدءا من الساعة 3 مساء بتوقيت القاهرة، 4 مساء بتوقيت مكة، 1 مساء بتوقيت جرينتش. المباراة الأولى في هذا التوقيت تجمع بين فريقي مازيمبي الكونغولي وزيسكو يونايتد الزامبي. المباراة تنقل عبر قنوات بإن سبورت 12. المباراة الثانية في هذا التوقيت تجمع بين فريقي أول أغسطس الإنجولي والزمالك المصري. المباراة تنقل عبر قنوات بإن سبورت 6 بصوت المعلق أحمد عبده. المباراة الثالثة في هذا التوقيت تجمع بين فريقي اتحاد الجزائر الجزائري وبترو أتلتيكو الأنجولي. المباراة بتوقيت الجزائر ستكون 2 مساء. المباراة تنقل عبر قنوات بإن سبورت 7 بصوت المعلق عادل خلو. المباراة الرابعة في هذا التوقيت تجمع بين فريقي سان داونز الجنوب إفريقي والوداد الرياضي المغربي. المباراة بتوقيت المغرب ستكون 2 مساء. المباراة تنقل عبر قنوات بإن سبورت 1 بصوت المعلق جواد بدة. بعد ذلك تقام مباراتان في توقيت واحد بدءا من الساعة 6 مساء بتوقيت القاهرة، 7 مساء بتوقيت مكة، 4 مساء بتوقيت جرينتش. المباراة الأولى في هذا التوقيت تجمع بين فريقي شبيبة القبائل الجزائري والترجي الرياضي التونسي. المباراة بتوقيت الجزائر وتونس ستكون 5 مساء. المباراة تنقل عبر قنوات بإن سبورت 1 بصوت المعلق محمد بركات. المباراة الثانية في هذا التوقيت تجمع بين فريقي الرجاء الرياضي المغربي وفيتا كلوب الكونغولي. المباراة بتوقيت المغرب ستكون 5 مساء. المباراة تنقل عبر قنوات بإن سبورت 4 بصوت المعلق خالد الغول. بعد ذلك تقام آخر مباراتين في توقيت واحد بدءا من الساعة 9 مساء بتوقيت القاهرة، 10 مساء بتوقيت مكة، 7 مساء بتوقيت جرينتش.
المباراة الأولى في هذا التوقيت تجمع بين فريقي الهلال السوداني والأهلي المصري. المباراة بتوقيت السودان نفس توقيت القاهرة. المباراة تنقل عبر قنوات بإن سبورت 1 بصوت المعلق عصام الشوالي. المباراة الثانية في هذا التوقيت تجمع بين فريقي النجم الساحلي التونسي وبلاتينيوم الزيمبابوي. المباراة بتوقيت تونس ستكون 8 مساء. المباراة تنقل عبر قنوات بإن سبورت 7 بصوت المعلق نوفل الباشي. ننتقل إلى مباريات الدوري السعودي الجولة 16. يشهد هذا اليوم 3 مباريات. المباراة الأولى تجمع بين فريقي العدالة والأهلي. المباراة تقام في الثانية 25 دقيقة بتوقيت القاهرة، الثالثة 25 دقيقة بتوقيت مكة، الثانية 10 25 دقيقة بتوقيت جرينتش. المباراة تنقل عبر القنوات السعودية الرياضية الأولى بصوت المعلق جعفر السريح. المباراة الثانية تجمع بين فريقي الشباب والفتح. المباراة تقام في 5:15 مساء بتوقيت القاهرة، 6:15 مساء بتوقيت مكة، 3:15 مساء بتوقيت جرينتش. المباراة تنقل عبر القنوات السعودية الرياضية الأولى بصوت المعلق بلال علام. أما ختام مباراة الدوري السعودي اليوم، المباراة التي تجمع بين فريقي الفيحاء والفيصلي. المباراة تقام في 7:15 مساء بتوقيت القاهرة، 8:15 مساء بتوقيت مكة، 5:15 مساء بتوقيت جرينتش. المباراة تنقل عبر قنوات السعودية الرياضية الأولى بصوت المعلق عبد الله الجامدي. ننتقل إلى مباريات الدوري القطري الجولة 14. يشهد هذا اليوم مباراتين. المباراة الأولى تجمع بين فريقي السد والسيلية. المباراة تقام في الثالثة 35 دقيقة بتوقيت القاهرة، الرابعة 35 دقيقة بتوقيت كل من مكة وقطر، الواحدة 35 دقيقة بتوقيت جرينتش. المباراة تنقل عبر قنوات بإن سبورت المفتوحة بصوت المعلق عبد الناصر السهلي، وعلى قناة الكأس 1 بصوت المعلق خالد الحدي. المباراة الثانية تجمع بين فريقي الريان والدحيل. المباراة تقام في 6:15 مساء بتوقيت القاهرة، 7:15 مساء بتوقيت كل من مكة وقطر، 4:15 مساء بتوقيت جرينتش. المباراة تنقل عبر قنوات بإن سبورت المفتوحة بصوت المعلق عامر الخوزيري، وعلى قناة الكأس 1 بصوت المعلق خليل البلوشي. ننتقل إلى مباريات الدوري الإماراتي الجولة 15. يشهد هذا اليوم 3 مباريات. تقام أول مباراتان في توقيت واحد بدءا من الساعة 3:15 مساء بتوقيت القاهرة، 5:15 مساء بتوقيت الإمارات، 4:15 مساء بتوقيت مكة، 1:15 مساء بتوقيت جرينتش. المباراة الأولى في هذا التوقيت تجمع بين فريقي بني ياس والزفرة. المباراة تنقل عبر قنوات أبو ظبي الرياضية الأولى بصوت المعلق أحمد الحامد. المباراة الثانية في هذا التوقيت تجمع بين فريقي النصر وعجمان. المباراة تنقل عبر قنوات أبو ظبي الرياضية الثانية بصوت المعلق فهد عبد الرحمن، وعلى قناة دبي الرياضية الأولى بصوت المعلق أحمد الشحي. أما ختام مباراة الدوري الإماراتي اليوم، المباراة التي تجمع بين فريقي العين والوحدة. المباراة تقام في 6 مساء بتوقيت القاهرة، 8 مساء بتوقيت الإمارات، 7 مساء بتوقيت مكة، 4 مساء بتوقيت جرينتش. المباراة تنقل عبر قنوات أبو ظبي الرياضية الأولى بصوت المعلق علي سعيد الكعبي، وعلى قناة دبي الرياضية الأولى بصوت المعلق عبد الله السعدي. ننتقل إلى مباريات الدوري الكويتي الجولة 12. يشهد هذا اليوم مباراتين. المباراة الأولى تجمع بين فريقي النصر واليرموك. المباراة تقام في الثالثة 35 دقيقة بتوقيت القاهرة، الرابعة 35 دقيقة بتوقيت كل من مكة والكويت، الواحدة 35 دقيقة بتوقيت جرينتش. المباراة تنقل عبر قنوات الكويت الرياضية HD صوت المعلق حمد أبو حمد. المباراة الثانية والأخيرة في الدوري الكويتي تجمع بين فريقي العربي والشباب. المباراة تقام في السادسة 5 دقائق بتوقيت القاهرة، السابعة 5 دقائق بتوقيت كل من مكة والكويت، الرابعة 5 دقائق بتوقيت جرينتش. المباراة تنقل عبر قنوات الكويت الرياضية HD بصوت المعلق طارق الملا. ننتقل إلى مباريات الدوري العماني الجولة 17. يشهد هذا اليوم 3 مباريات. المباراة الأولى تجمع بين فريقي ظفار وبهلاء. المباراة تقام في الثالثة 35 دقيقة بتوقيت القاهرة، الخامسة 35 دقيقة بتوقيت عمان، الرابعة 35 دقيقة بتوقيت مكة، الواحدة 35 دقيقة بتوقيت جرينتش. بعد ذلك تقام آخر مباراتان في توقيت واحد بدءا من الساعة 5 50 دقيقة بتوقيت القاهرة، 7 50 دقيقة بتوقيت عمان، 6 50 دقيقة بتوقيت مكة، 3 50 دقيقة بتوقيت جرينتش. المباراة الأولى في هذا التوقيت تجمع بين فريقي صحم وفنجاء. المباراة الثانية في هذا التوقيت تجمع بين فريقي السيب ومرباط. أما عن القنوات الوكيلة للدوري العماني قناة عمان الرياضية. ننتقل إلى مباريات الدوري المغربي الجولة 15. يشهد هذا اليوم مباراتين. المباراة الأولى تجمع بين فريقي أولمبيك خريبكا والمغرب التطواني. المباراة تقام في الرابعة مساء بتوقيت القاهرة، الثالثة مساء بتوقيت المغرب، الخامسة مساء بتوقيت مكة،
الثانية مساء بتوقيت جرينتش. المباراة تنقل عبر القنوات المغربية الأولى. المباراة الثانية والأخيرة في الدوري المغربي تجمع بين فريقي الدفاع الحسني الجديدي ويوسفيد برشيد. المباراة تقام في 8 مساء بتوقيت القاهرة، 7 مساء بتوقيت المغرب، 9 مساء بتوقيت مكة، 6 مساء بتوقيت جرينتش. المباراة تنقل عبر القنوات المغربية الرياضية. ننتقل إلى آخر بطولة معنا اليوم، مباريات الدوري الجزائري الجولة 16. يشهد هذا اليوم 4 مباريات. المباراة الأولى تجمع بين فريقي جمعية عين مليلة ونادي مولودية الجزائر. المباراة تقام في 4 مساء بتوقيت القاهرة، 3 مساء بتوقيت الجزائر، 5 مساء بتوقيت مكة، 2 مساء بتوقيت جرينتش. المباراة الثانية تجمع بين فريقي شباب قسنطينة وشبيبة الثورة. المباراة تقام في 5 مساء بتوقيت القاهرة، 4 مساء بتوقيت الجزائر، 6 مساء بتوقيت مكة، 3 مساء بتوقيت جرينتش. المباراة الثالثة تجمع بين فريقي جمعية أولمبي الشلفة ونجم ميكرا. المباراة تقام في 7:15 مساء بتوقيت القاهرة، 6:15 مساء بتوقيت الجزائر، 8:15 مساء بتوقيت مكة، 5:15 مساء بتوقيت جرينتش. أما ختام مباراة الدوري الجزائري اليوم، المباراة التي تجمع بين فريقي اتحاد بالعباس ومولودية وهران. المباراة تقام في 8:15 مساء بتوقيت القاهرة، 7:15 مساء بتوقيت الجزائر، 9:15 مساء بتوقيت مكة، 7:15 مساء بتوقيت جرينتش. أما عن القنوات الناقلة للدوري الجزائري، قناة الجزائر الأرضية والسادسة وتمازيغ. إخوتي الكرام، لا تنسوا توقع نتائج أهم هذه المباريات في تعليقات لكم أسفل الفيديو، ولكم منا جزيل الشكر. هذا كل ما لدينا من جدول مباريات اليوم، وانتظرونا في جدول الغد بإذن الله تعالى، ودمتم في حفظ الله وأمنه.